السلام عليكم les chefs، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى كاع تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نوجدوا واحد les chaussons اللي مالحين. عارفين رمضان قرب، رمضان قرب وكنبغيو نعمروا الطابله ديالنا كيف ما طلبتوا مني. بغيتو مملحات، ان شاء الله بهاد la pâte feuilletée غادي نوجدوا بها واحد les chaussons اللي مالحين، واحد les vol-au-vent اللي مالحين حتى هما. بالنسبة لهاد la pâte feuilletée غتلقاو la vidéo ديالها في صندوق الوصف. بالنسبة للناس اللي دخلت جديدة وما شافتش la pâte feuilletée كيفاش كنوجدوها، غتلقاو la recette غتلقاو الفيديو في la recette، في كل شيء ما يتعلق ب la pâte feuilletée غتلقاو في صندوق الوصف. la vidéo ديال la pâte feuilletée غتلقاو في صندوق الوصف. كيف ما قلت لكم رمضان قرب، اليوم ان شاء الله كيف ما طلبتوا مني غادي نوجدوا واحد les chaussons اللي مالحين، واحد les vol-au-vent اللي مالحين. دابا ندوزو la farce ديالنا. بالنسبة la farce هي هذه، عندنا هنا الربيع، وعندنا هنا الملحة اللي غناخذو غير شويه، وعندنا هنا البزار. ما كنكثروش التوابل بزاف، غير الملحة والبزار بركه. وعندنا هنا الثومه اللي غناخذو ليها حتى غير شويه، وعندنا هنا البصله، وعندنا هنا فلفله، عندنا هنا خلطه ما بين الصفراء والحمراء، وعندنا هنا الكفتة ديال la dinde. على حسب، كاين الكفتة ديال الدجاج، كاين الكفتة ديال la dinde، وكاين الكفتة ديال البقري، على حسب المتطلبات ديال الشخص. بغى يدير البقري يديرها، بغى يدير la dinde يديرها، وبغى يدير الدجاج يديرها. حنا درنا ديال la dinde. وعندنا هنا شوية ديال الزيت اللي غادي نطيب بها هاد la farce هادي. دابا من بعد ما شفنا، دابا درت شوية شوية، هادشي ما معبورش، شوية شوية. من بعد ما دابا شفنا هاد les ingrédients هادو ديال la farce، ناخدو واحد المقله فاش نطيبو هاد la farce هادي. ناخدو الزيت، واحد شوية ديال الزيت، من بعد ما سخنات دابا الزيت كنزيدوها شوية البصله، كنزيدوها شوية ديال البصله، وكنخويو الفلفله ديالنا، هاد شوية ديال الفلفله حتى هو كنخويو. كناخدو واحد spatule en bois، صافي، وكنخلوهم يطيبوا. هادي هي la farce باش نعمرو les chaussons ديالنا، غنعمروهم بالكفته. دابا نزيدو التوابل، نديرو شوية الملحة، غير شوية ديال الملحة. دابا عندنا الملحة نديرو غير شوية بحال ما هكا، صافي غير شوية. نزيدو شوية البزار، ما نقويوش التوابل بزاف، كاين اللي كيدير الخرقوم، كاين اللي كيدير، ما كنديروش داكشي كامل باش يبقى المذاق زوين. نديرو غير البزار والملحه، شوية البزار صافي غير شوية صافي، ونخلطوهم دابا، نخلوهم يطيبوا، نخلوهم يطيبوا بحال ما هكا تيتشحروا مزيان، نشحروهم مزيان بحال ما هكا. دابا درنا الفلفله ودرنا البصله ودرنا الملحة والبزار. دابا منين تشحروا شوية كنزيدوا الكفتة ديالنا، الكفتة ديال la dinde. تقدروا ديروا ديال البقري، تقدروا ديروا ديال الدجاج، انا درت ديال la dinde على حسب المتطلبات ديالكم. نخوي الكفتة بحال ما هكا، صافي، ونشحروا مزيان، نشحروا الكفتة ديالنا. حنا كنعرفوا الناس عزيز عليهم الشهيوات في رمضان، وعزيز عليهم الطابله تكون عامرة، عزيز عليهم الطابله تكون عامرة في رمضان. كيف ما طلبتوا منا حنا كنوجدوا دابا في المالح على ود رمضان. صراحة هاد les chaussons كيجيو زوينين. دابا كنزيدو شوية الثومه، غير ناخدو غير شوية الثومه، غير شوية صافي. شوية ديال الربيع، صافي غير شوية، ما تقويوش الربيع بزاف وما تقويوش الثومه. صافي نخلو العمارة ديالنا تشحر مزيان. ضروري هي الاولى نطيبوها باش تبرد، نخلوها تبرد ونسرحوا la pâte feuilletée اللي غنعمرو بها نسرحوها. ودابا ها هي طابت، كتجينا بحال هكا. من بعد ما طابت دابا العمارة ديالنا les chaussons غنعمروهم بهاد الكفتة هادي. دابا نخلوها تبرد ونوجدوا la farce الثانية حتى هي باش نخلوها تبرد. نوجدوا العمارة ديالنا اللي غنعمرو بها les vol-au-vent، غنعمروهم ب la dinde. نخلوها دابا تبرد ونوجدوا العمارة ديالنا ديال les vol-au-vent. وعندي هنا العمارة الثانية باش نعمر les vol-au-vent، غنعمروهم ب la dinde. العمارة الاولى ديال les chaussons، والعماره هاد العمارة هادي ديال les vol-au-vent. عندنا هنا كيف ما الاولى، عندنا هنا الربيع، وعندنا هنا الملحة والبزار والثومه والبصله والفلفله، نفس العمارة الاولى نفسها غنديرو، مختلف غير la dinde. Les vol-au-vent درنا فيهم la dinde، و les chaussons درنا فيهم الكفتة، هادشي اللي مختلف نفسها. دابا غادي نطيبو la dinde ديالنا كيف ما طيبنا الاولى غنطيبو الثانية. دابا نخليو العمارة ديالنا طيب حتى هي كيف ما الاولى، نديرو الملحة، نديرو البزار، نديرو الثومه، نديرو الربيع، وفي الاخر نلوحو la dinde ديالنا. من بعد ما طابت العمارة ديالنا ها كيفاش كتجي، كتنشف من داك الماء ديال la dinde. صافي دابا طابت، نخويوها في الطبسيل باش تبرد. دابا نخليوها تبرد باش نسرحوا la pâte ديالنا، la pâte feuilletée. هذه هي la farce ديالنا اللي غادي نعمرو بها les vol-au-vent، غنعمروهم ب la dinde. وهذه la farce ديال les chaussons كفته، غنعمروهم بالكفته اللي صايبنا قبيلة، هما بجوج. دابا نخليهم يبردوا مزيان. من بعد ما صايبنا العمارات ديالنا خليناهم يبردوا. دابا جبت la pâte feuilletée ديالي اللي déjà صايبتها ودوزت ليها ال tour، ودابا غادي نسرحها باش غنصايبو نص les chaussons والنص vol-au-vent. دابا نسرحوا la pâte ديالنا. بالنسبة la pâte، الناس اللي دخلات جديدة ما شافتش la vidéo ديال la pâte feuilletée غتلقاو في صندوق الوصف لتحت، غتدخلوا للفيديو غتفرجوا في la pâte. دابا نسرح la pâte ديالي، غنحتاجو غير شوية ديال الطحين، غير شوية ديال الطحين باش نسرحوا la pâte باش ما تلصقش لينا. نديرو غير شوية ديال الطحين. كيف ما قلت لكم هذه فيها 5 ديال التوار، كنرشموها بحال ما هكا 5 ديال التوار. السادس هو اللي غادي نسرحو فيه. دابا نعطيها شوية، ديما نعطيها شوية العرض بحال ما هكا la pâte. قبل ما تخدموا ب la pâte feuilletée خلوها غير برا، ما تخشوهاش في الثلاجة باش تجيكم ساهله في التسراح. نسرحوا la pâte ديالنا دابا. هي la pâte feuilletée كتبغي واحد ال rouleau غليظ شوية، انا عندي هذا صغير، كتبغي غليظ ويكون ثقيل شوية. من بعد ما سرحت دابا la pâte ديالي ها كيفاش كتجيكم، ما تجيكمش غليظة بزاف، غير شوية. من بعد ما سرحت دابا la pâte ديالي ناخذ باش نقطع les chaussons، غنقطعهم بهذا وهذا ديال هاد ال cercle، غنقطع به ال vol-au-vent. دابا نقطع les chaussons ديالنا. دابا les chaussons درتهم بهاد الديكور هذا، يكونوا زعما يجيو واحد الديكور من الجناب. تقدروا تقطعوهم simple نتوما ماشي مشكل، الا باغي تقطعوهم على حساب les plateaux salés اللي ديال les soirées راك تقطعوهم صغار. بالنسبة للتقطاع تكون وحده حدا وحده باش ما تضيعش لكم la pâte. ها كيفاش كتجي. انا بغيت les chaussons يكون فيهم الديكور هذا فحال ما هكا. بعد ما قطعنا دابا les chaussons ستفتهم هنايا باش غادي نعمرهم. ونقطع les vol-au-vent ديالنا بهاد ال cercle هذا les simples. بالنسبة للتقطاع ديال la pâte تكون تقطيعه حدا تقطيعه فحال ما هكا باش ما تضيعش لكم la pâte، تكون وحده حدا وحده فحال ما هكا. تشوفوا حتى هما. وغنجمع هاد la pâte هادي حتى نحتاجها، نقدر نصايب بها شي حاجة اخرى. ها هما les chaussons ديالنا اللي غادي نعمرو، وهادو les vol-au-vent ديالنا. من بعد ما قطعناهم دابا غادي نحسبوا شحال عندنا هنايا ديال les vol-au-vent. عندنا 2 4 6 8 10 10. دابا 10 غادي ناخدو 5، غادي ناخدو 5 غنحطهم هنا في الطابله. بحالي دابا انا صايبت 10، خديت 5 5 كل وحده وديالها. دابا نقطعهم من الوسط بحال ما هكا كيف ما كتشوفوا. خديت واحد الكاس ولا cercle صغير صغير من هذا ولا شي حاجة، كنثقبوهم من الوسط بحال ما هكا. بحال ما هكا. من بعد ما قطعت دابا les vol-au-vent ديالي من الوسط بحال ما هكا، غناخد البلاكه اللي غادي نطيب فيها. ناخد البلاكه ديالي غنحط المقادين هما الاولين اللي déjà قطعت، نحطهم فحال ما هكا في البلاكه. عندي 5. ناخد بيضة ديال la dorée نضربهم من الجناب بحال ما هكا ولا كاملين اللي بغيتو. ندير لهم شوية ديال البيض بحال ما هكا باش la pâte تلصق مع la pâte. من بعد ما درنا دابا البيض ديالنا كناخد la pâte اللي قطعت من الوسط كنحطها فحال ما هكا، كتجي قدها، كنحطها فحال ما هكا، كنوريك عليها غير شوية. نخلوهم لمدة تقريبا شي مده شي 20 دقيقة قبل ما ندخلوهم الفران حتى la pâte تلصق مع la pâte. من بعد ما خلينا les vol-au-vent ارتاحوا، ناخذوا les chaussons ديالنا اللي غادي نعمروهم ب la farce، شوية ديال la farine، كنضربوهم من الوسط بحال ما هكا، من الوسط بال rouleau باش تجينا طويلة شوية، باش تشد ب la farce، باش تشد بلاصة، باش العمارة اللي غنعمرو بها تشد بلاصة. العمارة ديالنا اللي طيبنا قبيلة من بعد ما بردات، سمحوا لي، من بعد ما بردات كنزيدوها شوية ديال الفرماج، كنزيدوها الفرماج موتزاريلا، كنخلطوه بحال ما هكا مع حتى كتبرد، كنطيبوها وتبرد، حتى كنطيبوها وتبرد عاد باش كنزيدوها ال fromage. fromage تقدروا ديروا موتزاريلا. منين زدت الفروماج في العمارة ديالي، كنهز شوية بمعلقه بحال ما هكا ونحطو الوسط. كنورك عليه بحال ما هكا، درت غير شوية، كندير ليها البيض اللي déjà درنا به les vol-au-vent، كندير لها حتى هي البيض باش la pâte تلصق. كنطوي بحال ما هكا، كنورك بصباعي، بحال ما هكا. هادو هما les chaussons، نقدروا كاع لا سميتو كنقلبوها بحال ما هكا وكنوركو باش تلصق لينا la pâte مزيان. ها كيفاش كتجي. نستفوهم في البلاكه بحال ما هكا. ناخذ واحدة اخرى، كنضربوها شوية بال rouleau من الوسط بحال ما هكا، ضروري تضربوها بال rouleau شوية من الوسط. ندير شوية ديال العمارة ديالي، ندير شوية ديال البيض كيف ما العادة، صافي. ونطوي بحال ما هكا باش la pâte تشد مع بعضياتها. كنقلبوها عاوتاني بحال ما هكا باش la pâte تشد مزيان مع بعضياتها. ها هي الثانية، نفس العملية في جميع les chaussons ديالنا. من بعد ما عمرنا les chaussons ديالنا وستفناهم في البلاكه، ها كيفاش كيجيو بحال ما هكا. دابا بقى لينا غير la dorée. دابا ندير لهم la dorée من الفوق، البيض من الفوق بحال ما هكا، غير بيضة نهرسوها. باش يتحمروا لينا في الفران. من بعد ما درنا la dorée ديالنا دابا ها كيفاش كيجيو. دابا غنديروا لهم شوية ديال الجلجلان الفوق، شوية ديال الجلجلان الفوق، كناخذوا غير شوية ديال الجلجلان وكنديروه بحال ما هكا في المخابز. هاد الطريقة هي اللي كتفرق ما بين les chaussons مالحين و les chaussons حلوين. هاد الطريقة ديال الجلجلان، les chaussons حلوين كيكون فيهم nappage ما كيكونش فيهم الجلجلان. كندير لهم شوية. وغناخذ حتى ال pavot غادي نزينو به. ال pavot، بالنسبة لل pavot كيتستعملوه في ال boulangerie بزاف. كنديروا شوية ال pavot فحال ما هكا. من بعد ما درنا ال pavot دابا ندخلوهم للفران يطيبوا. بعد ما طابوا les chaussons ديالنا خرجناهم من الفران، بردوا شوية. ها les chaussons كيفاش كيجيو. صراحة la pâte feuilletée كتجي واعرة، هاد la pâte feuilletée كتجي زوينة. La recette، هاد la recette ديال la pâte feuilletée كتجي خطيرة في هاد. ها les chaussons مالحين كيفاش كيجيو، ها الزرارع وها ال pavot اللي درنا فيهم ال pavot. دابا نخلوهم à part يبردوا شوية. ها les vol-au-vent ديالنا كيفاش هما كيجيو، كنوركو عليهم ملي كنخرجوهم من الفران، كنوركو عليهم قبل ما يبردوا، كنوركو عليهم شوية بيدينا فحال ما هكا. ها كيفاش كيجيو les vol-au-vent ديالنا. La pâte feuilletée، بالنسبة لل feuilletage كيفاش كيجي، الصراحة la pâte زوينة. بالنسبة la pâte feuilletée راه غتلقاوها في صندوق الوصف، هبطوا صندوق الوصف لتحت غتلقاو فيه la vidéo ديال pâte feuilletée. خديت هاد الطبسيل هذا درت فيه شوية ديال الربيع، غنستف فيه دابا les chaussons ديالي اللي déjà واجدين، خصهم شوية ديال la finition باش نفينيوهم les chaussons ديالنا. ها les chaussons ديالنا كيفاش كيجيو. دابا ندوزو la finition ديال les vol-au-vent اللي déjà طيبناهم و déjà صايبنا ليهم العمارة ب la dinde. دابا ندوزو la finition ديالهم. نعمرو les vol-au-vent ديالنا. دابا هما هادو les vol-au-vent كيف ما قلت لكم déjà la pâte feuilletée غادي تلقاوها في صندوق الوصف لتحت، راه كتجي خطيرة. شوف كيفاش كطلع في الفران. دابا ناخد هذه هي العمارة اللي déjà طيبنا ب la dinde، هي هذه الكفتة عمرناها في les chaussons وبقات لينا دابا la dinde، بقى لينا la dinde غادي نعمرو بها vol-au-vent ديالنا. ناخدو la farce ديالنا، نورك عليها بحال ما هكا، نزيدها شوية الفوق. كيفاش كتجي la farce، نزيد شوية عاوتاني هنا، نوركو عليه، نوركو على العمارة باش تدخل شوية مع بحال ما هكا، كيبقى شوية الفوق. ندير تاني هنايا، من بعد ما عمرنا دابا les vol-au-vent ديالنا، النتيجة كيفاش كيجيو ملي عمرناهم ب la farce ديالنا، العمارة اللي déjà طيبناها ب la dinde، ها كيفاش كيجيو. دابا نستفوهم. سمحوا لي نديروا لهم شوية، ناخذوا دابا الفروماج، نديروا لهم دابا الفروماج من الفوق، شوية ديال الفروماج غير شوية، فروماج ولا موتزاريلا اللي بغيتو. من بعد ما درنا لهم دابا الفروماج، ها كيفاش كيجيو la pâte كيفاش كتجي. صراحة la pâte كتجي croustillante واعره. دابا ندخلوهم للفران غير يذوب هاد الفروماج هذا، يذوب هاد الفروماج هذا ونخرجوهم. دابا نرجعوهم للبلاكا. دابا نرجعوهم للطاوه اللي déjà طابو فيها، نستفوهم في الطاوه. دابا غير يذوب فروماج ونخرجوهم. بالنسبة لل température ديال الفران على شحال طابت هاد la pâte، درت ليها 20 دقيقة 180. دابا ندخلوهم غير يذوب هاد الفروماج هذا ونخرجوه. من بعد ما داب دابا الفروماج دخلناه للفران تداب، ها كيفاش كيجي. احنا ذوبنا دابا الفروماج، ها كيفاش جا. هادو اللي déjà قطعنا صغار دخلناهم للفران يطيبوا. دابا ناخدو فين غادي ناخدو شي طبسيل فين نستفوهم. ها les vol-au-vent ديالنا دابا واجدين. ها les vol-au-vent ديالنا واجدين دابا. هادي الا بغينا نحطوها فحال ما هكا من الفوق ديكور، كتجي فحال ما هكا. ها كيفاش كيجيو. هادي كنحطوها من الفوق ديكور فحال ما هكا، نحطوهم كاملين فحال ما هكا من الفوق. الا عندكم شوية ديال الكيتشوب ولا مايونيز ولا شي حاجة كتخويو شوية هنا، انا ما عنديش، كتخويو شوية باش تلصق لكم هاد la pâte هادي، باش تلصق لكم مع la finition الاخر ديالهم كيفاش كيجيو. الصراحة les vol-au-vent كيجيو زوينين مالحين، تقدروا توجدوهم في رمضان ان شاء الله، رمضان ما بقى ليه والو. دابا ناخذ واحد fromage carré فحال ما هكا باش نفيني دوك les chaussons اللي déjà طيبت، نقطعوه فحال ما هكا. ناخذ واحد شوية ديال الزيتون الكحل، ناخذ الزيتون خضر تا هو نقطعو فحال ما هكا. ناخذ واحد 4 ديال les cure-dents، نخشي فروماج، نخشي الزيتونه، طرف ديال الزيتون، نخشي زيتونه اخرى فحال ما هكا على هذا الشكل هذا. كناخد les chaussons ديالي، كتجيني على هذا الشكل هذا. هذا هو la finition ديال les chaussons مالحين. بالنسبة les chaussons اللي زيناهم درنا لهم واحد la finition اللي بسيط، ها هما كيفاش جاو. بال cure-dent درنا الزيتونه ودرنا fromage carré قطعناه. ها les chaussons ديالنا المالحين، ها les vol-au-vent ديالنا. صراحة كيجيو كيشهيو، كيجيو زوينين في رمضان. la pâte feuilletée بالنسبة لل feuilletage، la pâte طالعه زوينة هاد la recette ديال la pâte. كيف ما قلت لكم غتلقاوها في صندوق الوصف، la vidéo ديالها غتلقاوها في صندوق الوصف. attention نشوفوا la farce ديالنا كيفاش جات. صراحة كيجيو croustillants هاد الحشوه كيفاش كتجي من الداخل، صراحة كيجيو كيشهيو. بسم الله. صراحة زوينين وبالصحه والراحة. وبالنسبة les vol-au-vent نقطعوهم تا هما من الوسط نشوفهم كيفاش كيجيو. صراحة pâte feuilletée كيفاش كتجي مقرمشه. les vol-au-vent ديالنا بالنسبة la farce كيفاش كتجي، كيجيو عامرين من الداخل. هذه هي la recette ديالنا ديال اليوم، وتبارك الله عليكم. ما تنساوش الاشتراك في القناة باش يوصلكم كل جديد ديالنا. ولا خصتكم شي حاجة دخلوا عندي الفيسبوك ولا الانستغرام، صيفطوا لي message تما، راه كنجاوب كاع les messages، كنجاوبهم في الفيسبوك والانستغرام. وتبارك الله عليكم، في فيديو جديد ان شاء الله. كنتو.